اسمعوا معايا، واحد خونا جزائري ما تيسولهم فين راها فلوس الغاز والبترول، فين راها ثروات الجزائر. سمعوا باش جاوب. الجزائر فتح الله عليها ب 1500 مليار دولار. يتحدانا أحدهم عندما سئل وسأله النواب: أين ذهبت ال 1500؟ قال: سقسوا الشعب. إذلال واحتقار وعدم احترام للأمة. الشعب الجزائري متخصص فقط في الأجوبة على شي حاجة عندها علاقة بالمغرب، كيرجعوا علماء وتيعرفوا في جميع المجالات. واش بغيت نسولكم، هاد خونا هذا اللي تيهضر ماشي هو هذا؟ أول من فسر القرآن جزائري، أول من شرح صحيح البخاري يا الجاهل جزائري، أول من كتب في علم القراءات الهذلي البسكري جزائري. قلنا بأنه في البلاد هذه كاين نبي مدفون. ومنين اخويا انت عارف هاد الشيء كامل وخدام عليهم يا الجاهل؟ يا الجاهل، هاد الارض هادي راه تدفنوا فيها انبياء يا الجاهل، ما عرفتيش الثروة فين هي؟ معليش، انت ما غاديش تقدر تجاوب، انا نجاوبك. شتي الثروة ديالكم فين راها؟ هي باش عايش ابراهيم غالي وتيسافر ويتفركس ويلبس ويركب في الطيارة، هي باش ياكلوا هذوك في القياطن وتياكلوا ويشربوا، هذيك هي فلوسك. وشي شوية اللي كيشيط كيعطيوه الروسيا، كتعطيهم شي خرده. سد.